الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. وقال سبحانه وتعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها العلماء الأفاضل، الأساتذة لجامعة نجم الهدى، أيها الطلاب الكرماء الأعزة الأحبة في الله، أريد أن ألفت أنظاركم إلى جانب مهم الذي أراه واجبا على كل من ينتمي إلى القرآن والسنة. إن الفراغ الهائل الموجود في المجتمعات الإنسانية لا يزال يزداد ويكبر. إن الخطر الكبير الملم بالبشرية لا يزال ينشر ولا يزال يفهم. إن المشاكل والقضايا الإنسانية الخطيرة الكبيرة لا تزال تستنجد من ينقذها من مهالكها. أيها الإخوة الأحبة في الله، إن الإنسانية أصيبت بأمراض مختلفة. إن الأمراض والآثام التي اعترت الإنسانية والتي ساورت البشرية والتي ألمت بالإنسانية إنها آلام خطيرة جدا، إنها أمراض محزنة جدا، إنها مخاطر مهلكة جدا، ونحن في غفلة عنها، بل نحن في غنى عن علاجها. أيها الطلاب الأعزة، إني أخاطبكم لأني أعرف أنكم تنتمون إلى القرآن والسنة، أنكم تنتمون إلى الأنبياء، أنكم تنتمون إلى السلف الصالح، أنتم تنتمون إلى المصادر الأصيلة الرئيسية لإنهاض الأمم ولحفظ الأمم. إني أعرف أنكم تحملون القرآن الكريم الذي يرفع الله به أقواما ويضع به آخرين. إني أعرف أنكم حاملوا راية التوحيد التي انتشرت في الدنيا كلها فأثرت تأثيرا بليغا، التي انتشرت في العالم كله فأبقت آثارا ومآثر خالدة في تاريخه المجيد. يا أيها العلماء ويا أيها الطلاب الأعزة، إن الفراغ الهائل الواقع في المجتمعات الإنسانية يدعو إلى من يعالجه، يدعو إلى من يحله. فإن الفراغ لا يزال يزداد يوما فيوما، وإن هذا الفراغ ليس فراغ الاقتصاد، وليس فراغ التجارة، وليس فراغ الصناعة، وليس فراغ الوظائف، وليس فراغ الحضارات، وليس فراغ التمدنات، وليس فراغ المدنيات والثقافات. إنها فراغ كبير، إنها فراغ خطير الذي طرأ على الإنسانية في مختلفة الأدوار وفي مختلفة العهود والعصور. إن هذا الفراغ الذي طرأ على قوم نوح، إن هذا الفراغ الذي طرأ على قوم ثمود، إن هذا الفراغ الذي طرأ على قوم لوط، إن هذا الفراغ الذي طرأ على قوم إبراهيم،
إن هذا الفراغ الذي اطلع على قوم إسماعيل وقوم موسى وقوم عيسى والعرب العرباء في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، إنه فراغ الأخلاق، إنه فراغ الإيمان، إنه فراغ الحماسة الإيمانية، إنه فراغ الفكرة الدينية، إنه فراغ الثقافة الإسلامية، إنه فراغ الصلة بالله، إنه فراغ اتخاذ منهج رباني سديد، إنه فراغ حل للمشاكل البشرية الإنسانية الموجودة في جميع الأدوار. وهؤلاء الأنبياء الذين جاءوا لمعالجة هذه القضايا وهذه المشاكل، فيا أيها الطلاب إن نفس الفراغ لقد طرأ على اليونان قبل النبي صلى الله عليه وسلم ب3 قرون و4 قرون، في زمن أفلاطون، في زمن بقراط، في زمن سقراط، في زمن الفلسفة اليونانية القديمة، وفي زمن الروم الراقية القوية التي جاءت بحضارة قوية مؤثرة واسعة النطاق. إن هذا الفراغ الكبير الذي أراد أن يحله المفكرون العقلانيون الفلسفيون الذين جاءوا بفلسفات بثقافات بأخلاق موضوعة وقيم وضعوها وصنعوها بأيديهم، ولكنهم فشلوا في هذا الميدان. صدقوني أيها الإخوان، إنهم فشلوا. لا تزال المكتبات زاخرة بكتب سقراط، بكتب أفلاطون، بكتب بقراط، بكتب أرسطو، بكتب أرسطاطالي، وبكتب هؤلاء وأمثالهم من المفكرين العقلانيين، لكنها ما أدت حبة انقلاب، ما أدت حبة ثورة، ما أدت أي أثر في المجتمع الإنساني. إنها كلها أقوال، كلمات، أفكار، مكتوبات، وليس وراءها قوة دافقة، وليس وراءها فعالية حماسة. فيا أيها الطلاب الأحبة في الله، إن هذا الفراغ بدأ جديدا وعاد جديدا في الأمة الإسلامية. إن الحضارة السائدة في العالم الإنساني كله إنما هي وليدة جديدة للحضارة الإغريقية الرومانية القديمة، وإنها تكرر أفكارها وتأتي بمناهجها من جديد. فيا أيها الإخوة الأحبة في الله، إن هذه المشكلة موجودة في جميع الزمان وفي جميع العصور، ولا بأس في ذلك، ولا بأس في ذلك، لأن الأمراض من طبيعة الإنسان، الأمراض الجسمانية من طبيعة جسم الإنسان، والأمراض العقلية الفكرية القلبية الروحية الخلقية من طبيعة الحضارات والمجتمعات الإنسانية. ولكن النكبة كل النكبة، ولكن المشكلة كل المشكلة، ولكن الطامة كل الطامة، ولكن الداهية كل الداهية إنما هي غيبة المعالجين، إنما هي غيبة الأطباء. الآن أمراض كثيرة ولكن الأطباء مفقودون. أيها الأطباء، إني أخاطبكم بلقب الأطباء، أطباء الإنسانية، أطباء البشرية، أطباء الأمراض الروحانية الخلقية الثقافية الحضارية في جميع أنحاء العالم. فيا أيها الطلاب، يا أيها الطلاب، يا أيها الناهلون منهل العلم والعرفان، عندكم ثروة ضخمة كبيرة، عندكم ثروة هائلة من الأخلاق، من الوحي الرباني، ومن السيرة العطرة النيرة، ومن تاريخ مجيد لسلفكم الصالح. لكن أين هؤلاء الأطباء الذين يعرضون الحلول المؤثرة، الذين يعالجون المرضى معالجة سليمة مؤثرة فعالة
وقد فقد هؤلاء الأطباء من المجتمع البشري. فيا أيها الطلاب ويا أيها العلماء، علينا أن نكون أطباء لمثل هذه الأمراض. لكن السؤال ينشأ بعد ذلك: كيف يمكن وكيف يستطيع العلماء أن يعالجوا مثل هذه الأمراض وأن يقدموا حلولا مطبقة صادقة للقضايا المعاصرة الإنسانية التعيسة البائسة؟ أيها الإخوة الأحبة في الله، إني أريد أن أعرض أمامكم بعض الحكايات لسلفنا الصالح الذين قاموا بتأثير كبير في المجتمع البشري الإنساني بدعوتهم، بحكمتهم، بفكرهم، بتأثيرهم، بعملهم، وبدعائهم العظيم. إنكم لقد قرأتم قصة حرام بن ملحان حينما استشهد وحينما كان يتشحب دما، إنه لفظ أنفاسه الأخيرة، وكانت هذه الأنفاس ناطقة بهذه الكلمات: فزت ورب الكعبة، فزت ورب الكعبة، فزت ورب الكعبة. وإن هذه الكلمات المختصرة الموجزة أثرت في إسلام جبار بن سلمى، وهو الذي أسلم متأثرا بهذه الكلمات. فيا أيها الطلاب ويا أيها العلماء، إن هذا الإيمان الذي يتغلغل في الأحشاء حتى يرى الإنسان في حين وقت فراغه من الدنيا وانتقاله من الحياة الدنيوية إلى الحياة الأخروية، فإنه يعلن عن نجاحه، وإنه يعلن عن فوزه، وإنه يعلن عن فلاحه، كما قال حرام بن ملحان: فنحتاج إلى إنشاء هذا الإيمان في جيلنا الجديد. ثم الجهة الثانية أيها الإخوة، اسمعوا إلي، أنا أخاطبكم بلسان القلب، أنا أخاطبكم بلسان الفكر، أنا أخاطبكم بلسان اللوعة والحرقة، أنا أخاطبكم بلسان الدعوة الإسلامية. ويا أيها الإخوة الأحبة في الله، إنني أرى جيدا أن نعرض هناك مثالا ثانيا لسلفنا الصالح، ألا وهو ربعي بن عامر رضي الله عنه، حينما قام في بلاط رستم بأكبر قائد قوات الجيش الإيراني الذي يعد بمثابة قائد كبير مدرب وتحته جيوش كثيرة عملاقة. إن هذا القائد جلس بأبهة كبيرة وبفخة مؤثرة، وإنه جلس على كرسيه الذهبي، وإنه أقام كل الحشمة لإرهاب المؤمنين، حتى جاء أمامه رجل بسيط في ملبسه، بسيط في منشئه، بسيط في صباه، بسيط في شبابه، بسيط في كهولته، بسيط في أكله، بسيط في مشربه. إنه يأتي أمامه بقوة الإيمان ويخاطبه بلسان الإسلام ويقول: الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. إن هذه الكلمات نزلت على رستم وبلاطه كصاعقة مهلكة، كصاعقة محرجة. وإنني أريد أن نقف على كلمة واحدة، وهي موضوعي الذي أريد أن نستخرج منها النتيجة لكم. إنها كلمة: إننا جئنا لنخرجكم من ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا. لو قال ربعي بن عامر:
إننا جئنا لنخرجكم من ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة، لما استغربنا كلامه، ولكنه قال إننا جئنا لنخرجكم من ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا. أي سعة الدنيا؟ أي سعة أكبر من الإمبراطورية الإيرانية؟ أي سعة يريده ويبتغيه سيدنا رفعي بن عامر أمام هذا البلاط الكبير وفي هذا القصر الشامخ وأمام هذه القوة الكبرى وأمام هذه الإمبراطورية العظمى؟ إنه يريد سعة الفكر، سعة العلم، سعة القلب، سعة العمل، سعة الحرية، سعة الانطلاق. إن هذه السعة التي أتاحها الإسلام للأمة الإسلامية بفكرها، بفكره، بعمله، بشريعته. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن نقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. هذه هي السعة التي جاء بها الأنبياء والرسل في جميع الأدوار. فيا أيها الطلاب ويا أيها العلماء، وإني أريد واسمحوا لي أيها الإخوة، واسمحوا لي أيها العلماء، إني أخاطبكم يا أيها العلماء كما أنا أخاطب نفسي. أين نحن من معالجة هذه الأمراض؟ أين نحن من مجيء هذه السعة للإنسانية؟ حينما جاء المسلم والطبقة المسلمة أو الفكر الإسلامي أو الدعوة الإسلامية في البوتقة الأرضية في أي ناحية تعد إرهابا، تعد دهشة، تعد حيرة. وإن هذه الفكرة التي تعرض أمام الناس لا تجد مكانا مرموقا في المجتمع. لماذا صرنا هكذا؟ لماذا صرنا على هذه الحالة؟ كيف وصلنا إلى هذه الدرجة المنكوبة المنهوكة القوى والأثر؟ أيها الإخوة في الله، إنها بسبب واحد وهو السبب الوحيد، ألا وهو تطبيق الشريعة التي ولدناها كابرا عن كابر على أرض الواقع بأسلوب جديد، بمنهج رشيد، بتأثير بليغ، بطريق سديد. وهذا هو المطلوب المنشود من الأمة الإسلامية، من الدعاة إلى الله، من العلماء العاملين، من العاملين الناجحين. فيا أيها الإخوة الأحبة في الله، علينا أن نأخذ بالسلوك أسلافنا في طريق عملي، في طريق علمي، في طريق تربوي، وفي طريق ثقافي حضاري. فيا أيها الأحبة في الله، إن هذا هو الموقف الذي أريد أن أقف عليه، وأريد أن ألفت أنظاركم إليه، وأريد أن نستجلب انتباهكم إليه، ألا وهو القيام بالواجب نحو القضايا المعاصرة، نحو المشاكل الجديدة. هل إذا سألت أحد ما هو الحل عندك لما نجد في أمريكا من الحضارة، من الثقافة، من المشاكل العملية التطبيقية، من المشاكل الإدارية، من المشاكل الوظائفية، من المشاكل التجارية، من المشاكل الدينية الشرعية؟ أين الحلول منا لمثل هذه المشاكل والأوضاع؟ أين منا التطبيق الواقعي؟ أين منا الواقعية الحساسة التي تؤدي دورا كبيرا في المجتمع الإنساني؟ ويا أيها الإخوة الأحبة في الله، هذا هو الدور الذي قام به العلماء الفقهاء المحدثون المفسرون المنطقيون، أصحاب علم الكلام، أصحاب علم المنطق في أدوارهم وفي زمنهم وفي عصورهم، أمثال سيدنا أبي حنيفة، أمثال سيدنا إمام مالك بن أنس، أمثال سيدنا الإمام الشافعي، أمثال سيدنا أحمد بن حنبل، أمثال سيدنا الإمام الطبري، أمثال سيدنا الإمام القرطبي، أمثال سيدنا الإمام الرازي، أمثال سيدنا الفقهاء الأعلام والمحدثين من سفيان الثوري،
سفيان بن عيينة، شعبة بن الحجاج، وأمثالهم من العلماء في الأجيال المتعاقبة إلى يومنا هذا. لكن أصابنا الجمود في الفكر، أصابنا الجمود في المنهج، أصابنا الجمود في التطبيق، أصابنا الجمود في المعالجة. فعلينا أيها الإخوة الأحبة في الله أن نقوم أمام هذه الأزمات، أمام هذه الكوارث، أمام هذه المشاكل بقوة إيمانية، بالصمود القاطع، بتأثير بليغ. فإذا عالجنا وإذا أدينا دورنا نحو هذه الأمور لنكون أصحاب التاج، لنكون أصحاب الكراسي والمناصب، ولا نريدها ولا نبتغيها ولا نعمل لأجلها، ولكنها نتيجة محتومة بما قام به الأئمة والسلف الصالح من رسولنا صلى الله عليه وسلم إلى من بعده وإلى من بعده إلى يومنا هذا. وإني أريد أن أختم كلمتي بهذه الدعوة المكررة: العودة إلى الإسلام بتطبيق واقعي رشيد، وحل القضايا حلولا رشيدة سديدة مؤثرة، واستعمال الوسائل الحديثة لمعارضة الأسلحة بالأسلحة مثلها. وما توفيقي إلا بالله. وفي الأخير أقدم الشكر المكرر والشكر الجزيل لأصحاب هذه المدرسة، لمسؤوليها وأساتذتها وطلابها والقائمين على هذا البرنامج الإيماني الكبير، فجزاهم الله أحسن الجزاء. وما توفيقي إلا بالله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.